لا تفهم. مرحبا، السلام عليكم، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. جيناكم فيديو حريق نار يا اخوان. اليوم فيديو غير كل الفيديوهات. اليوم فيديو مقلب. مقلب بمين؟ بأحمد. احمد الله عند الحلاق. هو اليوم بدي اوصل له عند الحلاق. اتفقت انا مع الحلاق تبعه اللي عنده، قلت له بس اصل احمد اجى عندك دق لي مشان اعمل فيه المقلب. بدي اقص له شعره مش على الصفر، على 4. اتفقت مع الحلاق، حضر لي مكانه وكل شيء. انا بدي فوت على اساس حدا اجنبي، فوت بشيل له شعره. لا يا اخوان، خليكم معنا تشوفوا كل شيء. يلا سلام. السلام عليكم. وعليكم السلام. اي والله هذا ما وصلت لسه، ما اجى سليمان؟ وينه؟ مو هون، يلا راح مشوار. وين سليمان؟ راح مشوار يجيب. عمر عمر خلينا نخلص بطريق. شو وين كنت؟ ليش؟ والله جاي معصب حلو سليمان والله. كيف؟ لا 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 لا. كيف؟ لك لا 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 لا. لك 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 لا يونس، لك يونس. يا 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 كمان انت بالشعر ما بالشعر ما تمزح، ما تمزح بالشعر، بالشعر لا ما تمزح، ما تمزح بالشعر. ليش هيك على احلى احلى هيك مو انت بالشعر ما تاكل خرا، ما تاكل خرا. والله قاعد لك ليك ليك شعر هون بجنن. بلوح راسك شعرك، بلوح راسك برو. ليش بتصير؟ جيب معك. مو انت بالشعر ما تمزح، مو انت بالشعر ما تمزح. لكن ليك ليك والله حلو. مو انت بالشعر ما تمزح. مو انت خرا تمزح، ما خرا تمزح بالشعر. لكن احلى احلى بجنن. ها ما شاء الله بروح على الدنيا. يوه بجنن. يعني انت شو غليتي؟ وشك يا زلمه. ليك بجنن. بروح بروح غسلك شعرك بروح بروح. هذا بكسرها. وين سليمان حل؟ وين سليمان؟ تقول له سليمان. لك راح يجيب غرض ويرجع. لا. ليك ليك اوه بجنن الله. هيك بنات كلها حتكيف عليه. لا بتظبط اللي هو ما في شيء. ليك ليك ما فيها شيء، ليك ما فيها شيء. ما فيها شيء، ليك مجنن. بروك بروك غسل. لا نص الشعر. ليك والله حلو ليك. اجى طلع اجى عدله، اجى عدله. مو تلعب الشعر، مو تلعب الشعر ما تقرب، مو تلعب الشعر ما تقرب. ليك ليك والله حلو. بعد بعد بعد. لا تفهم. والله هيك صار احلى. لك طب بس. طب. واه والله يا وشك. اوه غير شكل. ليك ليك صوت ابو عصام. هيدي هي. مو تلعب الشعر ما تقرب. هيك احلى احلى. ليك هيك. يلا دين بعيني شعر. امشي على هيدي، طلع هيدي بتجنن. ما تقرب على الشعر. هات ماكينة، هات. اوه ليك ليك والله. بتجنن. طفي طفي الخريه. بجنن. ليك ليك، لا على الريس. طفي الخريه. ليك بجنن يا معلم، بجنن. مبروك ونعيما، مبروك اكلت المقلب. شو بجنن؟ ها. كمان طفي. بجنن بجنن. طفي. كل شي بجنن. طفي التليفون، طفي. يا هيك احلى على الصفر. يا. ربي يسعدكم يا جماعة. طبعا هذا هو الفيديو تبعنا اليوم، مقلب في اكل منيح بقى. انا مسامح يا جماعة، عادي شعر بعد بيطلع. الفيديو اكلت قتلي، اكلت قتلي نظام، بس يلا مقلب. عادي يطلع الشعر. اكلت المقلب. يلا مسامحة، انا مسامحة. ربي يسعدكم يا جماعة. وصل الفيديو لا تنسوا تحطوا like، اشتراك، فرس الجرس. عدوني عدوني رايكم بالفيديو، شو كيف يسعدكم. مقلب كثير خرافي. بحبكم كثير، والسلام عليكم.